عسلامة عسلامة، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم بجديد جديد جديد. حسيلو البنات لهني نوري فيكم قاعدة في الخدمة جديدة في ال faïence تاع l'entrée وفي الباب l'entrée. حسيلو البنات مرمى وحوسة ما نحكي لكمش. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وان شاء الله ربي يرزق كل انسان ما زال ما عندش دار، وان شاء الله ربي يعاون الناس الكل وربي يبارك للناس الكل. قاعدين تشوفوا كيفاش حوسة المرمى والدنيا كيفاش داخله بعضها. حسيلو البنات اعطوني رايكم في الخدمة، اعطوني رايكم في l'entrée كيفاش ولا كيما وريتوكم المرة اللي فاتت وكيفاش ولا المرة هي. اعطوني رايكم. لهني طلعت بكم من فوق خاطر باش نوريكم ال plombier اللي قاعد نتاع شو اسمه هو ال climatiseur ات، خاطر كان ال climatiseur لوطه يا اخي حولوه لفوق الموتير والواحد. شوفوا الخدمة كيفاش. حسيلو الدنيا كلها خيوط برا، دنيا ما نحكي لكمش. كيما تلاحظوا الدنيا مسحبة، طقس شتوي. الطقس هذا يعني واحدة من الناس نموت عليه، الطقس هذا يعجبني ياسر، له سخون وله بارد. الطقس متاع ركشة متاع قعيدة متاع شوفوا l'entrée كيفاش تخدم ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هيا البنات شقولكم، اعطوني رايكم، حطوا لي commentaire شقولكم في l'entrée كيفاش تبدل. وش اسمه الخدمة هذه جديدة معناتها في ال parterre وفي ال faïence وفي مازالت برشا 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 خدمة برشا خدمة برشا خدمة. اما حبيت نوريكم وين وصلنا وكا. حسيلو تعبت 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 من المرمى وتعبت من الحوسة وتعبت، مازال باش تطلع طلعة جديدة. حسيلو هذايا l'entrée كيفاش. حسيلو البنات اليوم باش نوريكم الباب البراني وين اول ما تدخلوا en face، معناتها نوريكم كيفاش تويكت حالته، كيفاش مش مخدوم مش مريقل، قاعد كلها ciment. في الجناب نتاع الكل هذاك الكل تبرمج جديد باش تخدم، و كل هذاك في الجناب منه ومنه زليز. هذا كيما تلاحظوا تو نصور لكم الفيديو، زليز لوطاني هذاك باش يتقلع باش تخدم couleur اخر. جا هو اني صورت لكم كيفاش تقلع زليز قاعدين يخدموا فيه. جا صورت معاكم شوية ومن بعد سكرت على الصغار باش بالبنك باش ما يخرجوليش لبرا. كما تعرفوا تلاحظوا في الحوس المرمى والكل. لهني دخلت نحضر في الفطور، déjà جي فما شكون جي ضيف عزيز بحذاه، بابايا عنده برشا ما جاش. حسيلو مع حوسة المرمى والله صدقوني ما لقيتش بيه بالكدا. و لهني خلطت على الفطور معناتها مش مبرمجة الكون هو جي طلع على غفلة وكاو. حسيلو ركبت صلصة وحضرتها كما تلاحظوا شوفوا فيها الفطور. باش نوريكم شوية لقطات من البرة واعطوني رايكم في فطوري في المقارونة متاعي وحطوا like ومتنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش تحطوا like. حسيلو حطيت لكم الفطور ومعاه كويس تاي، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله ربي يبارك وربي ان شاء الله يعطينا من خيره وربي يدوم علينا هالنعمة. حسيلو البنات. منظر يعشق. صلصة نودكم ولا نشهيكم. كويس تاي اخضر، شوية عنب، شوية خوخ، حسيلو. déjà حضرت الفطور، déjà خرجت بيكم توا للحوسة المرمى. هذا بابا حبيت نوريهوكم juste ما شوفوا جي ما صورتش بالكدا، ما وريتهولكم كيفاش انا قاعد اتفرج عليهم. حسيلو كيفاش الدنيا كلها دخلوها بعضها، دنيتي داخله بعضها، ما نحكي لكمش ما نحكي لكمش ما نحكي لكمش. ولهني جيت باش نوريكم شنو جاب لي بابا. بابا جاب لي حسيلو من الغابة متاع من الغابة في الزارات السدرية اللي يعرفها. حسيلو عنب العربي، العنب متاع الغابة. نودكم ولا نشهيكم. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله، شبع عنب. حسيلو العنب العربي، العنب الطبيعي العربي، من غير دوايات، من غير حتى شيء. حسيلو قعدت نغسل فيه وباش نحطها في التسقطر ومن بعد نحطها في الفريجيدير وكل مرة ناكل منها هكا. وحسيلو عنب يشهي ما شاء الله، بتاع الغابة، عنب طبيعي، مش مداوي، مش حتى شيء. حسيلو ضقت كعيبة شفتوا. حطوا like، ما تنسوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. déjà غطست فيه يعني العنب. حسيلو نغسل فيه وناكل. هني باش نوريكم شنو جاب لي اخر. حسيلو عجبني العنب، قعدت نحي وناكل. جاب لي زيت الزيتونة ما شاء الله، طلع عندي خيرات زيت. بس قلت له جيب لي شوية زيت، كلمتها مرة فاتت قلت له ما عنديش، ما عادش عندي اللي خديته موفي. يا اخي جاب لي زيت الزيتونة. نودكم ولا نشهيكم بالله العظيم، صدقوني بنا زيتنا العربي، زيت متاعنا متاع البعلي هذاك زيت حسيلو. هذه رجعت لكم تو ال partie اللي كانوا مكسروا فيها من بكري. C'est bon تكسرت، شفتوها؟ هذاك الكل باش يتعاود من الاول وجديد، خاطر الخدمة الاولى كلها غالطه. و شوفوا كيفاش معناتها مازالت presque جمعتين اخرين مرمى، وان شاء الله نسلكوا يا ربي. حسيلو لهني البنات وصلنا لاخر الفيديو، وتوا نقول لكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وحطوا like، وتوا نقول لكم bye bye وفي الامان في فيديو قادم ان شاء الله.